السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا في دروس مصباح، معكم محمد بياض. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا الموديل ديال ايكونومي مونيتير اي فينونسيير اس 4 دوزيام اني. دونك فوالا برومييرمون غادي نشوفوا الشابتر 1 لا دوموند دو لا موني. دونك فوالا علاش حنا كنطالبوا بهاد الموني هادي. دونك فوالا les motifs de détention de la monnaie. غادي نشوفوا les motifs, c'est-à-dire les rôles de la monnaie. Donc voilà. Les motifs de détention de la monnaie. غادي نشوفوا le motif de demande de la monnaie chez Keynes. Keynes عنده 3 موتيف. مي قبل من هاد كينز شكون اللي كان اش كان عندنا اصلا نديروا واحد الغابيل بانه ما كانش عندنا لا موني، كان عندنا لو تروك، يعني ستادير المقايضه بيان شونجي بيان باغ بيان. يعني كنعطيك باغ اكزومبل واحد البيان وكتعطيني اوترو بيان، عطيك بيان اكس تعطيني اوترو بيان ايغريك. دونك فوالا كنتقايضوا. مي ابخي ملي ولات لا موني دونك فوالا يعني لاناليز اللي كاين ماشي ديال كينز هو لاناليز ديال لي كلاسيك. ولي كلاسيك كيعتبروا بان لا موني يعني سيستم اناكتيف نوتر، لا موني نوتر كما شفنا في الماكرو. لا موني راه نوتر، ما عندها اوكان غول دون ليكونومي. دونك فوالا ما عندها حتى دور في ليكونومي، عندها غول واحد اللي هو شنو هو؟ اللي هو لو ترانزاكسيون، لو غول دو ترانزاكسيون، بانها لا موني بور فاسيليتي لو ترانزاكسيون. يعني لو غول دو لا موني بور فاسيليتي لو ترانزاكسيون اشا اي فونت. هذا هو الغول ديال لا موني. دونك فوالا يعني كينز جا واتفق مع لي كلاسيك في الغول ديال الترانزاكسيون، متفق معاهم، مي زاد دو غول اللي هما تري امبورطون. وبسبب هاد دو غول ولات لا موني يعني ما بقاتش نوتر، ولات اكتيف. لا موني بور كينز راه اكتيف باسكو اون ان موتيف دو بريكوسيون. هاد الموتيف ديال بريكوسيون هو الاحتياط، غادي نشوفو اون ديتاي. وعندنا الموتيف اللي هو تري امبورطون اللي هو الموتيف دو سبيكيلاسيون. دونك فوالا بان الموتيف ديال سبيكيلاسيون ستادير المضاربه بالعربيه. دونك فوالا بانه كنربحو من خلال لا موني، ممكن نربحو بها لا موني. دونك فوالا premièrement le motif de transaction اللي ديجا دوا عليه لي كلاسيك واتفق معاهم كينز. مي كينز وضح واحد حاجه اللي هي تري امبورطون غنشوفوها. Avant 15, les économistes ne reconnaissent que ce motif pour la détention de la monnaie. La détention, c'est-à-dire la demande de la monnaie. La détention de la monnaie, c'est-à-dire la demande de la monnaie. Donc voilà. يعني هنايا 15 قبل من 15 les économistes ما كانوش كيعرفوا انه الموتيف علاش حنا كنطالبوا بلا موني. دونك فوالا يعني ما كان عندها لا موني اوكان غول، كانت لا موني نوتر. En particulier l'école de Cambridge. L'école de Cambridge اللي كتكون من ألفريد مارشال اي ارثور بيغو. وهاد بيغو هو اللي طور من ديك الفونكسيون دو كونتيتي اللي غادي نشوفها اون ديتاي في لا فونكسيون دو لا دوموند دو لا موني في الشابتر ديالها. دونك فوالا pour eux la demande est détenue pour permettre le règlement des transactions. donc voilà بانه هاد ليكول دو كامبريدج اللي قبل من كينز. دونك فوالا شنو كيعتقدوا اللي هو الفريد مارشال اي ارثور بيغو؟ كيعترفوا بانه لا موني اي ديتوني بور بيرميتر لو ريغلومون دي ترانزاكسيون. يعني لا موني كتسمح لنا فقط باننا كنغيغليو هادوك لي ترانزاكسيون ديالنا، يعني كنغياليزيو بها لي زوبيراسيون ديال اشا اي فون. صافي هذا هو الغول ديال لا موني. دونك فوالا مي في هاد الموتيف دو ترانزاكسيون فيه واحد الحاجه اللي هي تري امبورطون. عندنا موتيف كينقسم هو لدو موتيف، يعني الموتيف دو ريفوني اللي هو سيتادير بانه هذا الموتيف دو ريفوني كونسيرن يعني ميناج، ان ميناج، ان بيرسون او بيان ان سالاري. دونك فوالا combler l'intervalle entre l'encaissement et le décaissement des revenus. دونك فوالا سيتادير هنا بانه هذا الموتيف ديال الريفوني بانه concerne par exemple واحد السالاري. يعني قلنا ميناج هو chaque personne a un revenu، يعني كل بيرسون اللي عنده revenu هو ميناج. دونك ناخذ اكزومبل ديال السالاري بانه كيدير لونكيسمون. premièrement كيمشي par exemple يخدم في واحد لا سوسيتي او لونتربريز. دونك فوالا ملي كيخدم كيدير لونكيسمون ديال الريفوني، صافي كيجمع واحد الريفوني كيولي عنده ريفوني.
ابخي من لونكيسمون ديال الغوفوني كيدير ديكيسمون يعني كيكونسومي داك الغوفوني ديالو كيساتيسفي لي بوزوان ديالو كيشري هذوك لي بيان او بيان كياخذ لي سيرفيس دونك فوالا كيدير ديكيسمون ديال الغوفوني ديالو كيخسر الغوفوني ديالو دونك فوالا هنا هذا هو الموتيف دو غوفوني كونسيرن لي بيرسون مي اون ا اوسي ان موتيف بروفيسيونيل اللي هو كونسيرن لي زونتربريز دونك فوالا كيكون بروفيسيونيل هذا الموتيف هذا هو سيتادير combler l'intervalle entre le décaissement et l'encaissement des revenus. Donc voilà, هذا هو l'inverse ديال الموتيف دو revenus. Donc voilà, هادو متضادين. Donc voilà, شنو c'est-à-dire ناخذوا l'exemple ديال الموتيف professionnel هو la société ou en particulier la société industrielle. اش كتاخذ؟ premièrement اش كدير؟ يعني combler l'intervalle entre décaissement. يعني اش كدير؟ هي par exemple كتمشي كتاخذ لي ماتيير بروميير باش تنتج واحد البرودوي اكس باش دير واحد البرودكسيون واحد البرودوي اكس خاصها لي ماتيير بروميير دونك فوالا غادي تخسر فلوسها في دوك لي ماتيير بروميير دونك فوالا ابخي عاد غادي تصايب لينا هذاك البرودوي اكس وغادي تبيعو باغ اكزومبل واحد لا سوسيتي كوميرسيال غادي تشري مع دا ملي تشري مع دا دونك غتبيع دونك فوالا غادي دير لونكيسمون ديال الغوفوني عاد غادي تصور هي الفلوس دونك فوالا يعني premièrement qui compte décaissement ou après qui compte l'encaissement pour le motif professionnel mais pour le motif de revenu qui compte l'inverse premièrement c'est l'encaissement et après décaissement donc voilà d'abord le motif de transaction c'est simple après on a le motif de précaution le motif de précaution c'est un très important اللي كنديروه بهدف الاحتياط donc voilà. En réalité, les dépenses ne sont pas régulières, surtout elles ont une composante imprévisible. Donc, كتكون شي حاجة imprévue. Donc voilà, هنايا هاد لي ديبونس اللي كدير راه ما كيكونوش يعني بواحد الطريقة اللي هي منتظمة. يعني باغ اكزومبل انت كسالاريي وخدام باغ اكزومبل في واحد لا سوسيتي يعني تقدر طيح في واحد الشوماج باغ اكزومبل بارسيال دونك فوالا اش كدير كتصون داك الغوفوني ديالك ماشي كتيبارني وانما غير كتصونو تقدر تيبارني المهم كتصون داك الغوفوني ديالك باش ما تقدرش تطيح في شي مشكل لا اصبحتي في الشوماج دونك فوالا خاصك سالير اللي يصرف عليه او بيان تقدر ناخدو ان اكزومبل اخر باغ اكزومبل خفتي لا تمرض شي مرضى ولا الله يحفظ فهمتي وما كاينش اللي غادي يعقل عليك دونك فوالا كتصون فلوسك كيف ما كنقولوا باغ اكزومبل كتصون فلوسك لدول الزمان هذا هو المثال اللي نقدروا نفهموا به هذا الموتيف دو بريكوسيون باردون دونك فوالا كيكون شي حاجه امبريفي كيكون شي حاجه غير متوقعه شكون يجولنا على هذا الموتيف هذا dans les années 60 Miller et les autres ont amendé le modèle d'Alès-Boumil et Taubin pour tenir compte de l'incertitude donc voilà يعني باش تاخذ الاحتراز دونك فوالا l'incertitude شي حاجه امبريفي دونك فوالا المونطرون يعني هاد داليس بوميل دونك فوالا اش دار وميلر montrant بينوا لينا que la variance des dépenses nettes des recettes nettes notées par EP يعني l'encaissement précaution ou bien gamma au carré donc est un paramètre crucial c'est-à-dire un paramètre اللي هو régulier ou bien نقدروا نقولوا حاسم واحد البارامتر اللي حاسم dans la détermination des encaisses monétaires donc voilà بالنسبه اش وضحوا بانه بي او يعني هذا الموتيف ديال précaution L1 de Y avec L1 dérivé ديالها donc voilà positif donc راها fonction croissante c'est-à-dire هادشي اش كيعني بانه كل ما طلع الغوفوني ديالنا دونك فوالا طلع لك غوفوني انت كسالاري دونك فوالا كتزيد من الموتيف ديال الترانزاكسيون او ميم طون كتزيد اوغمونتي الموتيف دو بريكوسيون دونك فوالا باش نشرحو اكثر بانه كل ما تزاد عندك داك الدخل ديالك اللي كتدخل كل ما غادي تولي تكونسومي اكثر كل ما غادي تبدا تصون فلوسك يعني دير الموتيف ديال الترانزاكسيون يعني تكونسومي ودير الموتيف ديال بريكوسيون انك تصون فلوسك اكثر علاش حيت عندك الغوفوني طالع دونك فوالا
غتخاف لا تقدر طيح في الشوماج لا تقدر تمرض الله يحفظ. دونك فوالا هذا هو الموتيف دو بريكوسيون. دونك فوالا اون ا لو موتيف دو سبيكيلاسيون. الموتيف دو سبيكيلاسيون هو المضاربه. دونك فوالا بسبب الموتيف هذا راه لا موني كتكون اكتيف. دونك فوالا وحتى الموتيف دو بريكوسيون مي هذا هو اللي خلى لا موني تكون اكتيف باسكو l'achat de spéculation consiste à acheter des biens en des actifs à bas prix dans l'espoir de les vendre à un prix plus élevé. Donc voilà, هنا هذا الموتيف هذا كديرو باش تغيريزي واحد البلي فالي. دونك فوالا يعني هاد لاكتيفيتي ديال سبيكيلاسيون مضاربه انك كتشري واحد لي بيان اون اكتيف. باغ اكزومبل غادي تشري دي تيتر. دونك فوالا غتشري دي تيتر وغادي تسنى حتى يطلع طو دانتيري. دونك فوالا هاد الموتيف دو سبيكيلاسيون راه لي افيك طو دانتيري. دونك فوالا غادي تسنى حتى يطلع طو دانتيري عاد غادي نتايا دير الفونت في المارشي فينونسيير ديال هاد لي تيتر هذا باش تغياليزي واحد بلي فالي يعني باش تربح واحد الكان باش تغياليزي واحد الكان. دونك فوالا سبيكيلاسيون تقدر تكون غونطابل تقدر تكون لي با غونطابل. دونك فوالا يعني في ليسبوار ديالها هو فوندر ان بري زيلفي باش تبيع هذوك لي تيتر بواحد الثمن اللي هو طالع. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال سبيكيلاسيون. Pour les économistes néoclassiques, le taux d'intérêt influence le partage entre consommation et épargne. يعني بالنسبه لي نيوكلاسيك كيعترفوا فقط بان لو طو دانتيري راه كيأثر ليا ما بين لو بارطاج اونتر كونسوماسيون اي ليبارن. باغ اكزومبل هنا باغ اكزومبل الا طلع عندي طو دانتيري دونك فوالا الناس غادي تبدا تشجع انها دير ليبارن باش تربح لي فلوس. ولكن او ميم طون ملي غادي يطلع طو دانتيري ما غاديش نبقاو نشجعوا على l'investissement. Donc voilà, الناس ما غاديش تقدر تاخذ فلوس من لا بنك باش دير l'investissement. دونك فوالا هاد الشيء غادي ياثر ليا نيجاتيفمون على لا كونسوماسيون. علاش؟ ملي غادي يطلع طو دانتيري دونك الناس ما غاديش تتشجع تاخذ كيف ما قلت الفلوس من لا بنك. علاش؟ حيت غادي تخلص واحد لي طو دانتيري اللي هما طالع يعني غادي تخلص واحد طو دانتيري طالع. دونك فوالا هذيك الفلوس اللي تاخذ تخلص عليها واحد الفلوس يعني تكون هادي قليله تقدر تخلص فلوس اللي هي كثيره. دونك فوالا هذا كيؤدي ليا انه ما كنبقاوش الناس ما غاديش تبقى تكري لي سوسيتي ما غاديش تبقى دير لي بروجي. دونك فوالا ما غاديش تبقى دير لي بروجي لي سوسيتي او بيان لي زونتربريز. دونك فوالا ما غاديش تبقى تكري لي زومبلوا يعني ما غاديش تبقى تخدم بنادم. دونك فوالا ما يبقاش خدام بنادم وبنادم دونك لما كانش خدام فوالا يكون اون شوماج. دونك فوالا ما غاديش يكون عنده واحد الغوفوني باش يدير الكونسوماسيون. دونك فوالا يعني طو دانتيري هو اثر ليا نيجاتيفمون على الكونسوماسيون. هذه في حالات لوكا الا قلنا طلع عندنا طو دانتيري يعني كتشجع على لي بار مي ما كتشجعش ما كتونكوراجيش لانفستيسمون. والعكس عاوتاني الا نزل عندي طو دانتيري الناس غادي تشجع انها تاخذ دير لانفستيسمون تاخذ دي كريدي من لا بنك غادي تكري لي سوسيتي او ميم طون غادي تكري لي زومبلوا. دونك فوالا تخدم الناس يكون عندها غوفوني والناس بداك الغوفوني غادير الكونسوماسيون. دونك فوالا غادي يطلع لينا الكونسوماسيون. دونك فوالا كتلاحظوا طو دانتيري في لوكا الا كان دونك فوالا هابط راه كنونكوراجيو الكونسوماسيون. دونك فوالا يعني لي نيو كلاسيك بانه كيعترفوا بانه لو طو دانتيري راه كيانفلونسي على الكونسوماسيون و لي بار يعني او ميم طون كندوي على لي بار راه لي افيك لانفستيسمون مي non pas le partage entre la monnaie et les titres de l'épargne. مي هاد لو طو دانتيري اللي نيو كلاسيك ما كيعترفوش بانه كيأثر لينا على العلاقه ما بين لا موني اي لي تيتر. يعني لي تيتر سوا هنايا كندوي على لي زوبليغاسيون سوا على لي زاكسيون. دونك فوالا يعني راه ما كيأثرش عليهم وما كيعترفوش بانه لو طو دانتيري عنده علاقه ما بين لي تيتر ولا موني. Pour les économistes keynésiens, le partage entre consommation et épargne est déterminé par le niveau du revenu. Donc voilà, بالنسبة les économistes keynésiens كيعترفوا بأنه le partage entre consommation et épargne شنو اللي كيحدوا ما كيحدوش لينا. donc voilà كيحدوا لنا التو دانتيري et le taux d'intérêt و le revenu. donc voilà يعني الكونسوماسيون و l'épargne كيتحدد par le taux d'intérêt مي زايدين هما بالغوفوني. كيف ما كتعرفوا واحد الغولاسيون ديجا قريناها سي سامبل في الماكرو اللي كتساوي كتقول بانه الغوفوني ايغال على الكونسوماسيون بليس ليبارن. دونك فوالا برومييرمون الناس خاصها تكونسومي
يعني عندك واحد الغوفوني، دونك فوالا هاد الغوفوني هو اللي كيحدد لك لو نيفو ديال الكونسوماسيون، شحال غادي تكونسومي وشحال غادي تيبارني. دونك فوالا يعني الغوفوني كيساوي الكونسوماسيون بليس ليبار. دونك فوالا كتكونسومي برومييرمون 70% و 30% كتيبارنيها. دونك فوالا كل ما كان عندك الغوفوني طالع بزاف، كل ما غادي يكون عندك الكونسوماسيون طالع، وكل ما غادي يكون عندك ليبارن طالع. دونك فوالا يعني سيتادير هنا اش كنعني بهادشي، بان الغوفوني راه كيأثر ليا على الكونسوماسيون ليبارن، و او ميم طون لو طو دانتيري اللي ديجا شرحت غير دابا شويه، بانه لو طو دانتيري راه كيأثر على الكونسوماسيون و ليبارن، سواء كان بوزيتيف سواء كان نيجاتيف. دونك فوالا agit sur le partage entre monnaie et titre. Mais la différence entre le keynésien et le néoclassique, pour le taux d'intérêt agit sur le partage entre monnaie et titre. Donc voilà, بالنسبة للنيوكلاسيك ما كيعترفوش بأن التو دانتيري عنده relation entre le monnaie et titre، يعني بحال سبيكيلاسيون ما كيعترفوش بها هما. دونك فوالا سبيكيلاسيون كيقول لك كتاخد لي تيتر وكتسنى حتى كيطلع التو دانتيري باش تبيعهم بواحد الثمن اللي هو بريزيرفي باش تغياليزي واحد، باش تكون هذيك سبيكيلاسيون غونطابل، ستادير باش تغياليزي واحد بلي فالي. دونك فوالا يعني باش تغياليزي واحد الكان. دونك فوالا بالنسبه لي نيوكلاسيك ما كيعترفوش بانه التو دانتيري aucun relation avec le partage entre monnaie et titre. Mais les keynésiens كيعترفوا بها à partir de la spéculation. Ceci provient du fait que les actifs sont les seuls substitués à la monnaie. Les agents modifiés la composition de leur épargne sans remettre en cause le montant de celle-ci. Donc voilà, هنا بأنه هاد les actifs donc voilà donc par exemple donc les actions ولا les obligations بأنهم راه هما الحاجة الوحيدة اللي كتعوض لينا لا موني. دونك فوالا يعني باغ اكزومبل ملي انت كتاخد يعني كتمشي بفلوسك وكتاخد كيكون كتسنى حتى كيكون طو دانتيري ناقص وكتاخد هذوك لي تيتر باش بهدف انك تعاود الغوفونت، يعني تعاود تربح فيهم، يعني تعاود تبيعهم. دونك فوالا هذا انه يعني كتخزن فلوسك لواحد في واحد ديغي بين ما يطلع طو دانتيري، يعني بانه هاد لي زاكتيف فينونسيير سوا لي زوبليغاسيون سوا لي زاكسيون سيرتو لي زوبليغاسيون باسكو ما كتحملش فيهم ريسبونسابيلتي ديال البيرت. دونك فوالا هنايا راه مزيانه بانه يعني لي زاكتيف راه كيعاودوا لينا لا موني، يعني الحاجه الوحيده اللي كتعاود لينا لا موني. لي زاجون كيغيروا هذوك الكومبوزيسيون ديالهم ديال ليبارن بانهم بدون النظر للمونطون شحال. دونك فوالا جيسبر يكون واضح. ميرسي دو فوتر اتونسيون. ما نساوش الاشتراك في القناه اللي مازال مشترك، خلوا لنا شي لايك. شكرا للمشاهده.